السلام عليكم، شلونكم؟ اليوم ان شاء الله بنسوي الهريسة من دورة الأطباق الشعبية أو البحرينية. مقاديرها وايد سهلة وطريقتها بعد سهلة، بس انه يبيله شوي من الوقت. فبقول لكم الحين المقادير. بستخدم كيلو واحد من لحم العيل أو لحم البقر أو الغنم، ويصير بعد حتى دياي. بستخدم مكعب ماجي واحد وطماطة واحدة وملعقة طعام من الملح وثلاثة أكواب من حب الهريس. حب الهريس غسلته من البارحة ونقعته، يعني يفضل ان انتوا اقل شيء تنقعونه 12 ساعة او ليلة كاملة. واللي يسألوني عن الكوب، قياس الكوب هذا هو الكوب اللي هو القياس العالمي. خليت الجدر على النار وصبيت فيه ماء حار، وحين بنزل اللحم وبخليه يفوح لين ما يطلع الزفر منه. حطيت اللحم، بس من يطلع الزفر بشيل الزفر وبخلي اللحم يطبخ عندي تقريبا ساعة، ونكمل الخطوات بعدين. واشيك الحين على اللحم عقب ساعة. الحين بضيف عليه حب الهريس. الحين بضيف حب الهريس، بسم الله. وهذا مكعب الماجي وهذه الطماطة كلها. بحط نص ملعقة طعام من الملح وبعدين بشيك. بغطيه وبخليه تقريبا بعد ساعة، بس من فترة لفترة أحرك عشان ما يلصق عندي تحت. كمية الماء لازم يغطي الحب، يعني شوفوا الحب تحت وهو يغطي 2 إنش تقريبا. وشي مهم، إذا شفتوا كمية الماء أقل بتضيفون عليه تحمله وتحطون ماء بارد. ضيفوا عليه ماء حار، لأن الماء البارد بيوقف عملية الطبخ، بالذات حق اللحم والعيش. تحملوا تضيفون ماء بارد، استخدموا الماء الحار. شوفوا نشف الماء برد، أضيف ماء حار. بقصر على النار وبخليه يطبخ كذي نص ساعة. نشيك على الهريسة تقريبا استوت. شوفون هي متكون عندي نفس الماء من فوق، هذه كلها نشيلها. أشيل الماء علشان أتحكم في قوام الهريسة. إذا حسيت إني أنا أحتاج بعدين ماء يزود أستخدم نفس الماء. أحاول أشيل أكبر كمية من الماء اللي متجمع فوق. الحين باستخدام المضربة هذه نسميها مضربة الهريس، نبتدي نضرب الهريسة بهالشكل على فوق. شوفوا ما شاء الله اللحم ذايب. هو الأفضل إن احنا نستخدم المضربة حق الهريسة. في ناس تستخدم مضربة البيض عشان تضرب الهريسة، بس أنا أحس إذا مو بالمضربة ما استوت عندي الهريسة. بهالشكل نجيبه على فوق، يعني اللي عنده عضلات يطلع عضلاته هني. وهذه الهريسة استوت تقريبا. الحين بنشبها. حطيت من فوق دهن خالدي، هذه لازم نسوي حفرة هني في الوسط علشان نحط الدهن كذي. وجهزت هريستنا. ترى كلش سهلة ومقاديرها جربوها.